بصح شكون اللي راح يجري موراها؟ هو à part هذا بخنونه ما كاش اللي راح يجري موراها، parce que هذه genre تاعو هو يشبه لها في ريحه السياشه، parce que خطر على ميزو جابو معاه، قلت له غير ما تزيدش تجيبو، ريحه السياشه بقات في ال chambre هذه، يشبه لها في الريحة parce que هذا فيه الريحة. كاين منها واش راهو يهضر عرجونه. يا ودي ماشي انا اللي صايش، chambre تو اللي فايحه تريح، حنا انت اللي شكوبي حسبت لي toilette publique بلت في الكوانه. اي درت لنا تبهدايل كبار على بالك، وانا نقول الذبان علاش كان يدور ثما. تقعد بيا هذيك chambre يهضروا عليها الناس، الخيار متلاوح في الارض، البنان، les manches balai، جميع عفسه طويلة لقيت حاتم. زعما واش يدير بيهم هذو كامل؟ والله ما على بالي يا عرجونه. يا ودي ما يهمش، كل واحد وطبايعه، انا المهم سرقت له حبه بانان. حبه بانان تطمع تسرقها؟ لو كان قلت لي راني شريت لك 10 كيلو. او تا السرقة تجي حلوة خير، تعجبني ريحه البانان. او هذه ما تريحش بانان، كنت شاك فيها يا خويا.